انت عمي؟ نعم كنت. خيار الناس. يا خيار الناس هذيك. عمي. عمك واه. انت عمي؟ انا عمك واه. قول والله. كيف اقول والله؟ وانا قلت وراني شايفه. ايوا. انت داروك عمي؟ عمك هاو. من وين انت؟ كيف من وين انت هذيك؟ واه. من بكري وانا عمك. من بكري وانت عمي؟ من بكري وانا عمك واه. وما كرهتش. انت داروك عمي؟ عمك واه. لا قرايه لا فهم عم. هو يقول عليها؟ انت داروك عمي. عمك واه. ما قاري ما فهم داروك عم. ما يقولوش ولدي، ما يقولوش عليه عم انا. وعلى ما تسقساونيش. كيف يسقسوك هذيك؟ يا هكا داروك عمي. هاي. انت حيقول لك عمي ولا ما حيقول لي والو؟ انا عمك يا بنادم، انا عمك، انا زايد قبلك. زايد قبلي؟ آه. لو كان زاد قبلك انا عمك؟ ايوا بعدني، انا عمك وصحيح. عمك وصايرك فرحان، لا قرايه لا فهم عم، لا ديبلوم لا والو عم. انت حيقول لك عمي ولا ما حيقول لي والو؟ ضياع dommage. انت ما استاهلش تاع عمتي. داروك عمي. عمك واه. تكره ولا تكره انا عمك؟ نكره. انت ماشي كيف داروك عمي غير هكا عمي؟ انا خو بوك مالك. مريض خو بوك عمي بالك خو بويا لا. هيا هذا الحية ما عرفتش في راسك. انت باقي ما عرفتش نقول لك. انت حمار انت. انا حمار. حمار واه. وانت؟ عمك. ça fait plaisir. عمي انا حمار وانت عمي. عمك واه. الدم يجبد، الدم يجبد. هاي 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 هاي. عمي انت حمار وانا عمي. انت لا عمك مالك. héréditaire. عمي انت بكري كنت حمار بعد وليت عمي. يا ودي لا من بكري وانا عمك مالك. طلعوك direct. واه صح. هي ما تقولش هذه صح، هذه صح، ما بغيتش نسمعها كاع منك. عييت ما نريح شوية. ريح واه ريح. يا dommage انت داروك عم. الحقيقة هنا ولا؟ واه عمي غير هكا وعمي ساهله. اسمع انت يا غدوه تبدا الخدمة تاعك وزير روحك وما تحشمنيش. نزير روحي؟ ما تزيرش روحك هكا. زعما قابل صوالح الناس. واه انا نخدم في الباليدور. واه ولدي. انا ما الله يبارك باليدور تقعد غير تدور.